سامي كيفك؟ فؤاد انت اجيت يا ابني؟ ايه اجيت يا ابي. وينك انت؟ يا ابني انا بالغرفة، قافلين علي ما بعرف ليش. يلا يلا جيت افتح لك. خذ وقتك يا ابني، المهم انك اجيت بس. ايه يلا. كرمال الله تاخذني ابو سامي، تاخرت عليك. المهم انك جيت لك يا ابني، المهم انك جيت بس. ايه شبنا ابو سامي، بدك تقلب لنا اياها فيلم هندي هلا؟ لك مو بيدي لك يا ابني، والله انشغل بالي عليك انا. لك يا ابي شو صاير علي انا؟ شو بيعرفني لك يا ابني؟ المشكل انه كثر الموظفين اللي عندك خوفني. صحيح هن عاملوني بكل احترام، ولما امرق يوقفوا مثل الالف. بعدين يعني الحراس اللي حواليك ليش شو؟ ما عم بفهم. لا ابو سامي بدي ازعل منك هيك، ها؟ مو انت بزمانك علمتني وفهمتني انه كل ما كثروا الناس اللي لهم معي رزقه الله بيزيدني اكثر واكثر؟ نمس طول عمرك نمس. بتعرف تقنع بالحجة. الله يرزقك اكثر لك يا ابني مشان تبحبح لهم اكثر. الله يخلي لنا اياك. امشي خلينا نغير هون لانك انت اكيد بتكون ملي. شرب يلا داخل.